مبقسي كلهم صقامات بمسارة وعلى بريتوريا حق منقستا وسن تقراي زي مخبارون تمزابلتن سدتنياتاتن نامربوتن بزي مملاسومون يكبل صلال سبيل محبر سمعراب تقراي علاواب زقور مقلص حبيرو منقست فيدرال قابل الحزب تقراي امبيرو وزولو كلكلا سباو حاجز مسارتاو شغطات ندادي مدحانيت ماهيا سرحتنياتات منقستن كالوتن صعبينو حزب بطميت كموتن كسددن مفراد زعلمه كال ملكع صنتا يلوم سلام دحنتن حزبن هاجرن زرغاغص اب تحت ورر تحيلتا زلو حزبن مريتن تግራይ حرام زوصن تمزابيلون تسديدون زلو حزبي بوحس منغدي نامربوت مزملسن طرحي كبل ات سيفيل محبرسب افليطو كامربتهم تمزابيلومن تسديدومن نلعل 5 عامتات اب استفرالي معقبه وشت عدن وصان تعاقبهم زركب وغنات كمون اب تحت غزات صراي اب زركب حزبي زور زلو غفعن مكران كاب اوان اوان ناغددي قصل كم زلون اغنزيبو نزي بهصص فتح حاب كند مهاب لعلوت سبب سلطان منግስት ኢትዮጵያ نزي تاريخاون حق منግስታውን ዋንነት ትግራይ ዝኾነ መሬት ምዕራብ ትግራይ አሳሓቢና ወሉ ዘጓሃሩ ወዘሎ ሓዊ ደው ከብሉ ድማ አተሐሳሲቡ ምእንተዚ አመንጎ መንግስት ፌደራል ሕወሓትን ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይን ዘለው ዓይነት ትሕስቶን ዕምቆትን ርክባት ንመላእ ህዝቢ ብግልጽ ክንገር ይግባእ ክብል ሲቪል ማሕበረሰብ ምዕራብ ትግራይ አተሐሳሲቡ